اليوم بهذا الفيديو رح نروح على أكبر سوق صيني بكل الشرق الأوسط، خليكم معنا. طبعا بهذا السوق بيتواجد جميع المنتجات الصينية، وهلا رح نفوت لجوا ونشوف مع بعض كامل المنتجات، خليكم معنا. تعالوا نشوف مع بعض عالم الصين. طبعا هذا هو مدخل السوق، وهون في شعارات للحضارة الصينية. How much is this brother? 40 درهم. Hi brother, how are you? Good? All products from China? China and Vietnam. Okay. How much this one? 10 درهم؟ Good. يا جماعة هون ميسي ب 10 درهم، يعني شغلة 2.5 دولار تاخذوا أحلى ميدالية لميسي. يا جماعة لقيت لكم صابون غار من نص حلب، تعالوا شوفوا معي. حلب everywhere يا خاي، الصناعة الحلبية تسلم لي. Hi, how are you? Hello, I'm very fine. What about you? Where are you from? Actually, I'm from Nepal. From Nepal. Yeah, yeah. All product from China? No, this is all product from Pakistan. From Pakistan. Oh, good. How much this? 10 dirham. Oh, good, good price. Good price. Okay, nice to meet you. هاي الشغلات اللي بيحبوها بنات البلد عنا. تفرجوا. لو يعرف جارنا قديش في هون شحاحيت وباط كان اجى سرقهم. ان شاء الله اولاد اختي ما يشوفوا هذا الفيديو. وينك يا اخي احمد؟ شوف كل كراسي هالحلاقه، حرفيا عالم الصين، كوكب الصين. واخيرا صار فيكم تشتروا سيارة احلامكم بس من العالم الصيني. واخيرا حققت حلمي وصار فيني اشتري كل سيارات احلامي، وهي وحده منهم G-Class 63. يا جماعة لقيت حدا بيشبه حافظ الاسد. مرحبا حبيب، شو اخبارك؟ ليش هيك زعلانين كلياتهم؟ كمان لقيت فوق وحدة بتشبه اسماء الاسد. ليك. طبعا من كتر ما كبير السوق الصيني في سيارات داخل السوق لحتى تنقلك من مكان لمكان تاني. ليكو شو لقيت. والله هذا القرد عجبني. لا يا حبيب، لا يا حبيب، هيك بتعمل. أطفال سبيستون رح يعرفوا هدول بس. مين بتذكر هذا شو اسمه؟ شوفوا الاختراع اللي لقيته، موبايل صغير. طلع في أكثر من موبايل. شو لقينا كمان؟ عكاز جدة. How much is this? قد ايه سعرها هي؟ 75. حرفيا انا ضعت من كمية المحلات، وهلا حاليا باكثر محل منور بكل السوق الصيني. انا حاليا باكثر محل منور بكل السوق الصيني. حلوين ما هيك؟ طبعا وهيك انتهى مشوارنا بالسوق الصيني، ما غطيناه كلياته لانه كبير حرفيا وبدك اكثر من نهار لحتى تتجول فيه كلياته. فان شاء الله بالفيديوهات القادمة بنصور لكم اياه كلياته وبناخذكم معنا مشاوير اكثر بدبي وباكثر من مكان. اقترحوا لنا بالتعليقات اماكن حابين تروحوا تشوفوها وبنصورها. وانا حاليا هلا رايح اكل لانه جعت كثير من كثر ما مشيت. سلام.